Alors maintenant, on va expliquer le sujet aussi qui est très important en ce qui concerne les étudiants de la première année فيما يخص طلاب راح نشرح الآن موضوع أيضا جدا مهم فيما يخص طلاب المرحلة الأولى اللي هي نسميها les articles نسميها les articles les articles du lieu اللي نسميها أدوات المكان. c'est un sujet aussi qui est très important. هذا موضوع جدا مهم. راح نستخدم أدوات المكان وبعدها راح نضعها بجملة ونعرف شلون راح نستخدمها. أدوات المكان اللي هي أول شيء عندنا دوفون، دوفون اللي هي أمام، وعندنا بعدها ديريير، ديريير اللي هي خلف، وعندنا لا معناته هناك، ولا با معناته هنالك، وبعدها عندنا سو، سو معناته تحت، سور معناته على، دان معناته في، اون با معناته في الأسفل، اون او معناته في الأعلى، وبعدها يجي عندنا أغوش، أغوش على اليسار، بعدها أدروات على اليمين، بعد عندنا بري دو بالقرب من، بعد الوادو معناته بعيدا عن. voyez ces articles du lieu. انظروا إلى هذه أدوات المكان اللي هي مثل راح نعيد on va répéter. devant عندنا أمام، derrière عندنا معناته خلف، لا معناته هناك، لا با هنالك، سو معناته تحت، سور معناته على، دان معناته في، اون با معناته في الأسفل، اون او معناته في الأعلى، أغوش دو. هاي طبعا نستخدم أغوش دو معناته على يمين من، وبعد عندنا أدروات دو على العفو أغوش دو على يسار من، وبعد عندنا أدروات دو على يمين من، وبعد عندنا بري دو معناته بالقرب من، الوادو بعيد عن. هاي راح نستخدمها. طبعا هاي ايش نستخدم معاها؟ نستخدم معاها فعل اتر. بس اول شيء راح ننزل، اول شيء راح نستخدم لو سوجي الفاعل، والفاعل اللي هو نحن نعرفه جو تو il elle on nous vous il elle. بعدها راح ايش نستخدم؟ بلو لو فيرب être. بعدها راح نستخدم فعل être. بعد فعل être ايش راح نستخدم؟ راح نستخدم اللي هي أدوات المكان اللي هي بلو article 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 du lieu. بعدها راح نستخدم أداة المكان. يعني أول شيء راح نستخدم السوجي الفاعل اللي هو جو تو نو فو il elle جو تو نو جو تو نستخدم تو، والإيل والإل والأون والنو والفو. بعدها نستخدم الإيل والإل الجمع. بعدها راح نستخدم فعل إتر. بعدها راح نستخدم أداة المكان. أيضا الفاعل من الممكن أن نستخدم اسم، يعني اسم علم، نسميله لو بروبر، اسم علم. يعني مثلا نقول where is، مثل en anglais في الإنجليزي where is محمد، محمد is here، محمد هنا، محمد محمد is in the class، محمد هو في داخل الصف. c'est ça. زين راح نستخدم أداة السؤال. طبعا انظروا إلى هي أدوات المكان اللي قلنا عليها اللي هي هذه. بعدها راح نستخدم الأداة طبعا اللي هي نستخدم أو. الأو معناتها أين، أو يعني راح نقول أوه. راح نستخدم بعدها هوني أداة السؤال. بعد الأو إيش راح نستخدم؟ نستخدم الفعل، فعل إتر. راح تصير أوه مثلا نيكولا، وين صب نيكولا، وين نيكولا، وين نيكولا، أين نيكولا؟ راح نجاوب ونقول il est dans، راح نقول il est dans la classe. وين نيكولا؟ هو في الصف. فراح نستخدم ما دام نيكولا في الصف راح نستخدم دان. راح نقول il est dans la classe. الدان اللي هي في. مثلا نريد وين نيكولا، أين نيكولا؟ راح نقول il est devant moi، هو أمامي. il est derrière moi، هو خلفي. il est là، هو هناك. il est là-bas، هو هنالك. أيضا بإمكاننا نستخدم أغوش دو موا، هو على يساري، أدروات دو موا، أو بري دو موا، أو بالقرب مني، أو الواد دو موا، أو بعيدا عني. c'est ça la bonne solution. c'est ça la bonne solution. alors on va donner d'autres exemples. هسه راح نعطي أمثلة أخرى.
زين on va compléter l'explication. هسه راح نكمل شرح أدوات المكان. مثلا راح نستخدم أيضا où. أين؟ où est la voiture؟ أين السيارة؟ où est la voiture؟ زين السيارة من تكون أمام مثلا الشجرة راح نقول أول شيء ننزل la voiture المفعول به راح يصير فاعل، راح يصير la voiture، وبعدها راح نستخدم فعل être اللي هو هذا est. هذا هو كل استخدامه. زين من تكون السيارة أمام الشجرة راح نقول la voiture est devant. la voiture est devant l'arbre. l'arbre يعني la voiture est devant l'arbre. السيارة أمام الشجرة. c'est ça la bonne solution. هذا هو الحل الأمثل. راح نعطي مثلا مثال آخر. où sont les étudiants؟ أين الطلاب؟ où sont les étudiants؟ أين الطلاب؟ راح نستخدم les étudiants ننزلها. les étudiants sont. les étudiants sont. les étudiants sont يعني الطلاب هم. les étudiants sont. les étudiants sont الطلاب هم. زين الطلاب من يكونون بالقرب من المدرسة راح نقول les étudiants sont à côté. à côté معناته بالقرب من à côté d'où. à côté d'où أمام بالقرب من المدرسة راح نقول de l'école. راح نقول les étudiants sont à côté de l'école يعني الطلاب هم بالقرب من المدرسة. مثال الآخر où est le café؟ où est le café؟ هون راح ننزل لو كافيه مباشرة. راح ننزل où est le café؟ أين المقهى؟ راح ننزل لو كافيه وننزل فعل être لو كافيه est. لو كافيه est يعني المقهى هي. زين المقهى من تكون أمام البنك راح نقول لو كافيه est devant. لو كافيه est devant مثلا من تكون أمام البنك راح نقول لو كافيه est devant la banque. لو كافيه est devant la banque. راح هون عندنا où est le café راح ننزل لو كافيه المفعول به راح يصير فاعل وننزل بعده فعل être. بس ننزل الأداة وننزل التكملة. راح نقول devant la banque لمن تكون أمام البنك راح نقول devant la banque. راح يصير le café est devant la banque. مثال الآخر où sont les livres؟ أين الكتب؟ où sont les livres؟ زين من الكتب من تكون على الرحلة ايش راح نعمل؟ ننزل les livres وننزل صون فعل être. هاي انتهينا منها. ما دام الكتب تكون على الرحلة راح نقول les livres sont sur على. les livres sont sur على الرحلة la chaise. la chaise راح تصير les livres sont sur la chaise. زين راح نرجع على مثال الآخر. où est la voiture؟ la voiture est devant l'arbre يعني السيارة أمام الشجرة. اللغة où sont les étudiants؟ أين الطلاب؟ راح تصير les étudiants sont à côté de l'école. الطلاب هم بجانب المدرسة. مثال الآخر où est le café؟ أين المقهى؟ راح تصير le café est devant la banque. المقهى هي أمام البنك. اللغة où sont les livres؟ أين الكتب؟ راح تصير les livres sont sur la chaise. الكتب هم على الرحلة. c'est ça la bonne solution exactement. هذا هو الحل الأمثل مال أدوات المكان. donc étudiez-les bien. ادرسوها جيدا. c'est très important pour vous وهاي جدا مهمة بالنسبة إليكم.